يا أحبتي، قبل أن نبدأ لنقل جميعا بسم الله. الأولاد مبتهجين: بسم الله الرحمن الرحيم. الأم تنظر إليهم بحب: ما أجملكم، لا تنسوا أن تأكلوا بيمينكم، فهذا من أهم آداب الطعام. الابن: يا أمي، هل لذلك سبب؟ الأم: نعم يا بني، فرسولنا صلى الله عليه وسلم قال: سم الله وكل بيمينك، ونحن نحب أن نتبع هديه. البنت ببراءة: وهل نأكل كل ما في الصحن يا أبي؟ الأب: لا يا بنيتي، ولكننا نأكل بقدر ما نحتاجه، فالطعام نعمة، وحق النعم أن نحفظها لا أن نهملها. الأم: وأيضا لا نرفع أصواتنا على المائدة، ولا نتحدث وأنتم تمضغون الطعام، فالهدوء والأدب يزينان الطعام. الابن متحمسا: حسنا يا أمي، سأحاول أن أطبق ذلك دائما. الأب: ولا ننسى شكر من أعد الطعام. ما رأيكم أن نقول لوالدتكم: جزاك الله خيرا؟ الأطفال مبتسمين: جزاك الله خيرا يا أمي. الأم تضع يدها على قلبها: وإياكم يا قلبي، سعادتي أن أراكم تأكلون بأدب ومحبة. البنت: أبي، وبعد أن ننتهي هل للنهاية دعاء خاص؟ الأب: نقول: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الجميع: الحمد لله.